Passons à l'exercice numéro 2. Une étude d'évolution de la demande en fonction du prix susceptible d'être pratiqué en réalité à réaliser, donc a donné les résultats suivants. إذا عندنا les prix وعندنا les quantités. Donc on vous demande de calculer le coefficient de corrélation. نحسبوا داك R. هنايا لاحظوا معايا خديت داك لي دوني ديال الطابلو هنايا هيا لي فالور. إذا 20 30 دونك التوتال غتعطينا 234 120 هنايا إيكال نجبد هادو نجليسي هادو سيفو بلاي 120 هي هادي 285. من بعد غادي نحسب إكس بار. باش نحسب إكس بار قلنا كندير لا صوم هي لا صوم على المجموع هنايا. دونك غادي نصحح دابا 1 2 3 4 5 6 إذا ماشي 10 هنايا. إذا غادي ندير نقسم على 6 إذا غتعطينا 39. بالنسبة لإيكغيك بار غنقسم عاوتاني التوتال نقسم على 6 ديال لي فاريابل اللي عندنا. إذا غتعطينا 47.50. ونحسب عاوتاني إكس إي هي إكس إي موان إكس بار. دونك غتعطينا هاد لي فالور هما هادو هي. إذا لا صوم ديالها سي زيرو. من بعد لا فالور أوسي 2. دونك باش نحسب لا فالور دو أ هي هنايا انسي دو سويت. دونك إكس إيكغيك بار إيكغيك إي موان إيكغيك بار فوالا. من بعد إكس إي موان إكس بار عامل لإيكغيك إي موان إيكغيك بار. إذا غتعطينا ناقص هنايا لا صوم. إذا كنلاحظو بالنسبة لا فالور دو أ هي عطاتنا ناقص 2.4 ولا فالور ديال بي هي 140. إذا شنو هو المطلوب هنايا؟ خصنا نحسبو R لا كوريلاسيون. إذا باش نحسبو لا كوريلاسيون نرجعو نشوفو لا فورميل. قلنا لا فورميل ديال لا كوريلاسيون هي هنايا. بالنسبة لا كوريلاسيون هي R كتساوي لا صوم دي إكس إي موان إكس بار إيكغيك إي موان إيكغيك بار. دونك خاص ديجا هادي حسبناها خاصنا إيكغيك إي موان إيكغيك بار وكاري. إذا غادي نرجع للطابلو هنايا غادي نزيد هنايا فهاد لا كولوم ندير انسيري ان كولوم ونكتب فيها هنايا هيا. إذا نكتب هنا إيكغيك إي موان إيكغيك بار هيا. ندير انسيرسيون لي سامبول هيا إيكغيك بار فيرمي وندير أوس 2 على بويسونس هنايا أوس 2. إذا ندير هنا فورما لا سيلول ندير هنا إكسبوزون. إذا كيفاش غنحسبها؟ يساوي هي إيكغيك إي موان إيكغيك بار هي هادي هي هادي نورمالمون غادي نجيبها هنايا باش من هي هادي أوس 2 ندير أوس 2. إذا تعطينا هاد لي فالور وندير ليها لا صوم. فوالا. إذا هادي دابا ممكن نجيبها كاع هنايا هاد لا سيلول كاملة نجيبها هنايا ونجيب هادي كلها هنايا هاهي ونجيب هادي كلها هنايا هادشي ديالنا باش يكون منظم. إذا إكس إي موان إكس بار إكس إي موان إكس بار أوس 2 إيكغيك إي موان إيكغيك بار إيكغيك إي موان إيكغيك بار أوس 2. إذا لاحظوا هنايا لا فورميل راه عطاتنا نفس لا فالور. إذا دابا باش نحسب لا كوريلاسيون R. إذا أول حاجة خصنا نحسبو غاسين كاري ديال هاد لي صوم هادي مع هادي الراسين كاري ديالو. إذا غادي نجي هنا نكتب الراسين كاري إيكال غاسين هاهي غاسين كاري
ديال إكس بار هنايا أونتري ها الراسين كاري وندير له النومبر دي فالور هنايا نصغرها شي شوية سيفو بلي ندير رقمين وراء الفاصلة هاهي نصغر هاد لا فالور هنايا دو لا ميم مانيير غادي نجي ندير راسين كاري ديال لا فورميل الثانية دونك لا فورميل الثانية هي هادي إذا غنجي هادي إذا تعطينا 87.11 إذا باش نحسب دابا لا فالور دو ار إذا غادي نجي لتحت هنايا إذا ار بوتي ار لا كوريلاسيون قلنا كتساوي إذا ار إيكال قلنا تساوي لا سوم هادي مقسومة على هاهي ونحل القوس غاسين كاري ديال إكس موان إكس بار أو كاري فوا لا غاسين كاري ديال إكس إيكغيك إي أو كاري ونسد القوس وندير أونطري إذا لاحظوا معايا العدد تما يعني ندير دو شيفر أبري الفيرغول هاهي ونكبرو شي شوية ندير لي أغروندير باش يبان لكم لا فالور إذا اش كتلاحظوا R très proche de moins 1 إذا قلنا ملي كتكون R très proche de moins 1 دونك كنقولوا بأن هاد لا فاريابل il est la dispersion ديالها هاهي la condition إلا كانت R très proche de moins 1 كنقولوا la corrélation est négativement parfaite يلا قريبة تقريبا moins 1 يعني 0.88 يعني تقريبا 0.90 إذا كاينة لا كوريلاسيون اللي هي نيجاتيف إذا سيتادير بأنه X et Y il varie dans des sens inverses